السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة من حلقات قناة دار الخبر. جدا سعيد بلقائكم إخوان أخواتي. الخميس اللي فات 18 نوفمبر كان واحد الاجتماع أمني رفيع المستوى في إسبانيا. كان رفيع وحساس، والملفات اللي ناقشوا فيه خطيرة جدا بالنسبة للمغرب، وكان ضروري يحضر الملك الإسباني لهذا الاجتماع شخصيا. أهلا بكم. بالفعل مجلس الأمن الوطني الإسباني الخميس اللي فات 18 نوفمبر كان اضطر أنه يوجه دعوة للملك شخصيا. كانت نوع ديال الاجتماع ممكن يحضر له غير رئيس الوزراء والمخابرات ورئيس مديرية الأمن الوطني، لكن بغاو الملك شخصيا يحضر. علاش بغاو يحضر؟ لأن كاينين قرارات مهمة جدا ضروري في واحد الوقت خصك توصل لمستوى الملك باش يكون يبتو فيها وياخذوا القرار. ما يمكنش ياخذ القرار لا وزير الخارجية ولا رئيس الوزراء بوحده، ضروري الملك. وهنا بالمناسبة الأهمية ديال سلطة الملك في إسبانيا. فهذا الاجتماع سميتو اجتماع مجلس الأمن الوطني، وكان آخر مرة انعقد شهر 3، يعني هذه 8 شهور. كيناقش داكشي اللي كتسميه اسبانيا التهديد المغربي لسبتة ومليلية. شنو هو التهديد المغربي لسبتة ومليلية؟ تقريبا ثلاثة د الحوايج. اولا التطويق والحصار الاقتصادي الخانق اللي دار دابا المغرب، المسألة ديال الهجرة السرية اللي كتهدد المنطقة، واهم حاجة المطالبة المغربية بالسيادة على المدينتين. هذا أهم حاجة، أهم ملف اللي كتعتبره إسبانيا تهديد مغربي لسبتة ومليلية. هو من المغرب كيناقش الملف ديال سبتة ومليلية وكيطالب بالسيادة على المدينتين. هذا الاجتماع هذا حضر فيه ميغيل باليستيروس. شكون هو ميغيل باليستيروس؟ هو رئيس مديرية الأمن الوطني، بحضور الملك، بحضور رئيس الوزراء وشخصيات وازنة في البلاد، خصوصا القيادات الأمنية والمخابرات بجميع القطاع ديالها. طرح الخطة الأمنية بخصوص سبتة ومليلية وأننا كيفاش نردوا البال من المغرب. الخطة الأمنية هي اللي كتشمل جزء منها، جزء بسيط منها، ديك 720 ألف دولار اللي عطاتها الحكومة من أجل صيانة الجدار الأمني ديال سبتة ومليلية. داك الجدار الأمني ديال الحديد، داك الشبيك اللي دايز ليه الضوء فيه الكاميرات، تعطات 720 ألف يورو من أجل الصيانة. الخطة أمنية، والخطة كيعتبروها إسبانيا مهمة جدا لصد ما يسمى التهديد المغربي. اللي طرا مؤخرا شفنا أن المغرب هو حدد بأن تاريخ فتح المعبرين سبتة ومليلية غيكون في مارس السنة المقبلة. هنا المغرب اللي حدد هذا التاريخ من طرف واحد وفرضوه على إسبانيا، وبشروط اعتبرتها إسبانيا شروط قاسية، منها أن تعطى الحقوق العمالة المغربية اللي كيدخلوا يخدموا في سبتة ومليلية، أن السائح الأجنبي ولا الأوروبي ولا الإسباني ما غيبقاش يدخل من سبتة ومليلية للمغرب، غيولي يدخل من معابر أخرى، يطير مثلا من المدن الإسبانية ولا عبر البحر ولا في المعابر البرية. وكذلك أن يكونوا نقطتين فقط ديال دخول وخروج المغاربة، نقطة عبور ودخول وخروج المغاربة في سبتة، ونقطة ديال العبور دخول وخروج المغاربة في مليلية فقط. هادشي ما عجبش إسبانيا. هادشي إسبانيا اعتبرته كأن المغرب ولا كيتعامل معها معاملة الند لند، وبالفعل المغرب أصبح يعامل إسبانيا معاملة الند لند منذ أزمة من بطوش. الأزمة في الحقيقة اللي زعزعت الثقة بين البلدين، وزعزعت كذلك الثقة المغربية في إسبانيا، لأنه كاين اتفاقيات أمنية، المفروض تكون هناك تشاورات، المفروض أنك على الأقل تخبر المغرب بالنوايا ديالك ولا شنو هي الأعمال اللي غديرها. هادشي كله اسبانيا ما درتوش. دبرات مع المخابرات الجزائرية عملية إدخال إبراهيم غالي للتراب الإسباني ودفعات الثمن ديالها. اليوم المسألة ديال سبتة ومليلية تناقش في إسبانيا على أعلى المستويات، وكما قلت ان الاجتماع كان حساس وخطير. الانواع ديال القرارات اللي كانت غادا تتخذ، هذيك الانواع ديال القرارات لا تتخذ بغياب الملك، لان درجه الامنيه ودرجه السريه انواع. فهذه القرارات كان على اعلى مستوى الامن ودرجات السريه
كان ضروري أن الملك الإسباني يخوض فيها ويناقشها ويشارك في القرار شخصيا. المغرب في الحقيقة فاجئ إسبانيا بالطريقة اللي فرض عليها تحل الحدود. معروف أن الحدود وأن المدينتين مغلوقتين منذ مارس 2020، يعني هذه عام. من بين الأسباب كوفيد من طبيعة الحال، لكن أسباب أخرى، كاين أسباب سياسية، كاين أسباب أمنية، وكاين كذلك انتفاضة السياسة والدبلوماسية المغربية. المغرب عازم وناوي أنه يرد المدينتين السالبتين المحتلتين، لكن بالطرق السياسية والأساليب الدبلوماسية. المغرب اليوم يخنق اقتصاد سبتة ومنيلية دابا اللي كيدعمها هو الحكومة الإسبانية، والمورد الوحيد ديال الفلوس ديال السكان الإسبان تما هما الوظائف اللي كتوفرهم الحكومة الإسبانية الحكومتين المحليتين ديال سبتة ومنيلية، مثلا الخدامي في البوليس، الخدامي في العسكر، والوظائف والمهن الحكومية. من غير هذا الشيء ما كاين حتى شي حاجة. علاش؟ لأن المدينتين كانوا مدينتين سياحيتين كيعتمدوا بزاف على السياحة، كيعتمدوا على التهريب المعيشي اللي المغرب قطعه. وبالمناسبة كيقول أن لا رجعة للتهريب المعيشي. ما بين الشروط اللي شرطها المغرب على إسبانيا على أساسها غادا تفتح المعبرين ديال سبتة ومنيلية أن لا رجوع ولا رجعة للتهريب المعيشي. الكثير من رجال الأعمال الإسبان لا في سبتة ومنيلية ولا في إسبانيا كانت الأموال ديالهم ملايين الدولارات كتجي من التهريب المعيشي اللي المغرب قطعوه نهائيا، ويقر أنه لا رجعة لهذه المسألة. هذه يا إخواني خواتي، هذا هو اللي كيتسمى الحصار الاقتصادي. شحال مرة كنقول أن في التاريخ المستعمرات ماشي كلها رجعت بالعنف، ماشي كلها رجعت بالمعارك المسلحة، المواجهات العسكرية، ولا حتى حرب العصابات. هناك أراضي وهناك دول وهناك ثغور استرجعوها أموالها بسياسة العنف، بالسياسة والمفاوضات والدبلوماسية والتنازلات. المغرب ينهج سياسة الحرب الباردة وسياسة الحرب الاقتصادية والمقاطعة الاقتصادية والحصار الاقتصادي. اسبانيا غيجي واحد النهار غادا تضطر تسلم مفاتيح سبتة ومنيلية ديال المغرب، ولو تكون البداية سيادة مشتركة، ومن بعد في المستقبل تكون سيادة كاملة غير ناقصة مغربية على المدينتين سبتة ومنيلية. لكن في الحقيقة الموضوع ديال سبتة ومنيلية موضوع شديد الحساسية في إسبانيا. كلما نادى المغرب بالمدينتين ولا على الأقل نجلسوا على الطاولة ونناقشوا سبتة ومنيلية ونناقشوا مستقبل سبتة ومنيلية، إلا واسبانيا تقوم قائمتها ولا تقعد. كل شيء كينقالوا في اسبانيا رأسا على عقب، وتيعتبروا كأن المغرب قال لهم عطاوني مدريد ولا عطاوني برشلونة. المسألة شديدة الحساسية. علاش شديدة الحساسية؟ لأن إسبانيا لا زالت كتعامل مع المغرب بعقلية المحتل، عقلية المستعمر اللي كيحتقر الدولة اللي كان زمان كان مستعمرها وكان شد النص ديالها وكان تينهب في الثروات ديالها، ولا زال عجبه الحال أنه يبقى جاتم على العنق ديال الثغرين سبتة ومنيلية. لكن بالمقابل إسبانيا كتعرف أن مستقبل المدينتين هو الرجوع إلى الأرض الوطن. لذلك إسبانيا عيات ما تجي حاولت تجر الاتحاد الأوروبي، ضغطات على دول أنهم يوقفوا معها ويساعدوها ضد المغرب. لكن هذا الحصار الاقتصادي في الحقيقة المغرب وضع الأصابع حيث الألم. وما هذا الاجتماع الأمني العالي المستوى إلا هو صراخ ديال إسبانيا، كما كيقول المثل الصراخ على قدر الألم. كما قلنا أن الكثير ديال المؤتمرات في إسبانيا والقرارات ماشي ضروري تعيط فيها الملك، لكن هذا القرار كانوا شافوا أنه يستحيل يخوضوا فيه ويتكلموا فيه ويخرجوا بالقرارات اللي غادي يخرجوا بها بدون مشاركة الملك، باش كل شيء يحط يديه في هذه القرارات الخطيرة والمهمة والمصيرية بالنسبة للعلاقات الإسبانية المغربية. بالنسبة لإسبانيا حد الآن رسميا تيقولوا أنه ليس هناك تاريخ لفتح المعابر. علاش؟ لأن المغرب كان طرح لهم التاريخ، قال لهم التاريخ هو مارس السنة المقبلة 2022، وغتكون ذكرى ديال السنة على إقفال المعبرين.
اسبانيا كانت غتوافق وبغا تطير من الفرحه توافق، لكن من شافت الشروط المغربيه اللي هي كتعتبرها قاسيه وكتعتبرها تهديد، اللي هي في الحقيقه شروط العزه والمجد. هذه سياسه المجد وهذه دبلوماسيه العزه اللي كينهجها المغرب، لكنها في الحقيقه هي بدايه نهاية الاحتلال الإسباني ديال المدينتين. لماذا؟ لأنه خنق اقتصادي، لأنه حصار، لأنه المغرب مشى لهذاك القلب اللي كيحرك المدينتين وحيدوا لها ولا سبب ليه السكتة القلبية، اللي هو الاقتصاد، اللي هو المال والأعمال، واللي هو اللي هو إيقاف الحركة المالية الضخمة ديال التهريب المعيشي، وكذلك قطع عملية مرحبا. إسبانيا راه ضربها المغرب الضربة القاضية من يقطع عليها مرحبا، عوائد بمئات الملايين ديال اليوروهات. هو حرم إسبانيا منها وعازم أنه دوك الأموال عمرهم ما غاديين يرجعوا لها. وهكذا إسبانيا كتعتبر بأن دابا المغرب يشكل تهديد لها، خصوصا ما ننساوش أن إسرائيل سوف تبني قاعدة عسكرية في منطقة الناظور، حتى هذه كتعتبرها إسبانيا تهديد عسكري، رغم أن المغرب كيبني القاعدة العسكرية بعيدا من مدينة ميليا في المنطقة ديال إقليم الناظور، لكنه بالنسبة لإسبانيا ما خصش تكون حتى شي قاعدة عسكرية قريبة لها. ممكن دير بوليس، ممكن دير حرس الحدود باش هكا تحدي وتمنع الهجرة الغير قانونية لإسبانيا. هذا نعم، هذا إسبانيا كتقبله، لكن قاعدة عسكرية في الظهر ديال ميليا هذا بالنسبة لإسبانيا حتى هو تهديد آخر، لأنك تسأل شنو هو الأهداف وشنو هي خطط المغرب وشنو هو الفائدة ديالو في هذه القاعدة اللي على ظهرانينا. هكذا لسان حال الإسبان. إخواني أخواتي، إسبانيا تعلم أنها غيجي واحد النهار غادا تخرج من سبتة ومليليا، رغم أن المغرب اللي كيتحرك سياسيا ودبلوماسيا حول المدينتين كتسميه تهديد، لأنها ترفض الخروج من المدينتين، لكن بسبب هذا الخنق وهذا التطويق الاقتصادي ضروري، سواء طال الزمان أو قصر الزمان، الأيام المقبلة، الشهور، السنين، ضروري نهاية الاحتلال الإسباني للمدينتين، وما هذه إلا البداية، وما خفي أعظم. كنشكركم على المتابعة، كان معكم عبد اللطيف، إلى الحلقة القادمة من حلقات قناة الخبر.